هي القصة تقريبا بلشت، أو بالتحديد بلشت ب30 آب 2021. بهيدا النهار قررت إنه فل من هيدا البلد. أول مرة كنت بفوت بفتش على جامعة برا، برات لبنان. بفوت بفتش بشوف شو في اختصاصات أنا بحب إني أعملن، شو في اختصاص ممكن هيك أقرأ عنه ويعجبني. فوت على الجامعات، فتش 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 فتش، لقيت جامعة، لقيت فيها اختصاص اللي أنا بدي إياه، وعملت submit لل application، قدمت ال application تبعي. هيدي ب30 آب 2021. بيجيني أول إيميل من الجامعة ب1 أيلول 2021، يعني بعد كم يوم من التقديم. بيوصلني إنه في عندي ملفات ناقصة لازم أحطهم بعد بال application تبعي. بتذكر وقتها عملت upload ورجعت قدمت من جديد. فتاني نهار ب2 أيلول 2021 بيوصلني ايميل انه بعد في كذا file منن معمولن upload. بتذكر انه بعد شهر، يعني ب21/11، انا رجعت قدمت على هيدي الجامعة نفسها، هيدي ال application رجعت عبيتها من جديد ب21/11/2021. عبيتها من جديد لانه كان في مثل ما قلت لكم بعتولي ب2 ايلول في ملفات مش عملت لهم upload وهيك، يعني في ملفات ناقصه بدي ابعث لهم اياها. وانا لرجعت بعتت ل 21/11، يعني بعد فترة منيحة رجعت بعت من اول وجديد. رجعوا ب29/11 ببعتولي انه بعد في ملفات ناقصة. هي ال application كانت كتير كبيرة، وكنت انا ما كنت كتير serious فيها، ما كنت كتير جدية بموضوع انه عن جد حقدم وانقبل وعن جد حسافر، وعن جد ما كنت حاطة هيدي الفكرة براسي، بس انه كنت عم جرب يعني، بس انه هيك عم حط اسمي يعني بالجامعة. هودي الوراق عليهم كل dates. رجعوا ب6/1/2022 ذكروني انا ما عملت upload، رجعت لل files ب6/1 بعتولي انه عندك بعد files مش عملتي لهم upload، رجعي فوتي على ال application وعبيها واعملي لهم upload للهود الناقصين. okay، ب6/1 ما قدمت، قريت الايميل وكل شيء، قلت okay برجع بشيك على الملفات وهيك شو هن الناقصين وبرجع بعبيهم. وراحت لشهر 4، شهر 4 ب8/4/2022 كان أول تقديم رسمي إلي، يعني قدمت وملفاتي كلهم مزبوطين والوراق كلهم كانوا مزبوطين وبعت لهيدي ب11/4، يعني بعد كم يوم من التقديم بيبعتولي أول قبول بالجامعة. أول قبول كان إنه هو حجزت مقعدي يعني بس ك first step، يعني بس أول خطوة حجزت مقعدي. كانوا باعتين لي إنه معك فترة يمكن 10 أيام ل15 يوم لحتى تدفعي مبلغ لحتى تحجزي مقعدك على الآخر، يعني خلص بدي نتأمن إنه هيدا المقعد إلي وبصير معي رقم بالجامعة وكل شيء. فأنا ب25/4/2022 دفعت، بعتلن، وصلني القبول الرسمي ب28/4. هون بلش العد العكسي والشغل المزبوط. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You وصلنا على المطار وهلا لسه ما قطعنا، يعني بعد بدي قطعنا الباسبورات وبعد في قصة الشناتة. كمية التعب والشوب ما بقدر اوصف لكم. ايدي هاي بطل فيي ارفعها من ورا البيس لانه هو تقيل. هذا بيسي، بيسي مسافرة. بيصير خايف كتير، ما بعرف شو بس شو ممكن يصيبه. فعم تنفس كتير بسرعة، وهون كتير شوب، يعني أنا متعطش وهو أكيد متعطش وجوع. صار له من امبارح بلا أكل، مش عم خليه ياكل كرمال ما يصير بده يفوت على الحمام. I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you, everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. يلا شوي وبنفوت على الطيارة. بيسي كتير خايف، رح فرجيكم إياه. قعدت بالأرض حده حتى ما يخاف. بيسي خايف ومنه طايقني كمان. شاف ولاد. على فكرة كده على أساس أنا بدي أصور reels كتير، بدي أصور صور كتير، بس ما لحقت وشوب كتير. وكنت عشان هم بس بدي أقطع بيسو، بس طلع إنه قالوا لي إنه الأولوية إله ووراقه كلهم ظابطين كانوا، فما يعني ما عزت ولا شيء ولا صار أي شيء مش منيح، كان كل شيء ماشي تمام، بس تقيل كتير. هذا الشيء اللي خلى إنه أنا أتعب مش أكتر. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? هلا صرت بالطيارة بدي 2 hours بوصل. اللي لاحظته كنت قبل شوي عم صور، بس أبدا مش مسموع من أكيد مش حتسمعوني منيح، بس بقول شيء على بالي إنه أنا عم صور. الساعة هلا 2:45، بال3:30 لنوصل، ف3/4 ساعة ونوصل. ما بعرف كتير، بس صرنا فوق كتير. كمان كنت مخبرتكم بالفيديو اللي صورته طلع مش مسموع، إن شاء الله يكون مسموعين. إنه بيسي نايم. أول شي كان خايف، بعدين جبت له حليب ورمت له فنام. هلا قبل شوي الأكل فكر لازم هلا هو نوالي، حطيت له الحرام فوقه فضل. You don't know I'm looking. With you, everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can we stay here forever? يمكن بعد بكرة شي 10 دقايق ننزل هلا، خلص صرنا واصلين، صرنا فوق اسطنبول. Moment, can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can Just landed. Please remain seated with your seatbelts fastened. Make sure you take all your belongings with you. Just landed. Take care when opening the overhead bins, as the Just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you drive. Do you know I'm looking? looking.